كما قلنا الميطان علاش ما كنحسبوش ليه ال VLE ديالو، ال VME ديالو؟ حيت ماشي سام. الميطان هو كي remplacer ال dioxygène، كيحيد، تيزيح ال dioxygène وكيجي هو في بلاصتو. هنا كيدير asphyxie، اختناق الميطان. اما هو راه gaz inflammable، ما خصوش يفوت ليه 5% في داك l'espace confiné باش ما يديرش شي explosion. limite inférieure d'explosivité، الحد الادنى للانفجار، ما خصوش يوصل 5% باش ما يوقعش داك الخليط المتجانس مع ال dioxygène، باش ما يعطيناش explosion. هنا دوينا على ال VLE، ال VME، valeur، القيمة المحدودة للتعرض. هنا كندويو على السميه. اما الا بغينا ندويو على l'explosivité ولا الانفجار ولا l'inflammabilité، غندويو بال pourcentage. من قلنا ال ppm دوينا على سميه المادة ديال H2S و CO. من غنحسبوها بال pourcentage، غنحسبوا l'inflammabilité ديالو ولا الاشتعال ديالو لا يعطينا explosion.